لا يقبل الله جل وعلا من الإنسان العبادة، أي عبادة، إلا إذا توفر فيها شرطان اثنان: الأول الإخلاص لله جل وعلا، يخلص بنيته لله جل وعلا، يخلص نية لله، فلا يقصد في عمله سواء الذبح أو أي عبادة، لا يقصد بذلك رياء ولا سمعة، ولا يقصد عرضا من أعراض الدنيا. الله يقول: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. فلا يريد الإنسان بعمله إلا وجه الله تعالى، لا يريد بعمله رياء ولا سمعة ولا ثناء ولا مدح ولا عرض من أعراض الدنيا. هذا هو الشرط الأول. لا يقبل الله جل وعلا أي عبادة إلا إذا توفر فيها هذا الشرط، وتوفر فيها أيضا الشرط الثاني وهو المتابعة للنبي عليه الصلاة والسلام. الله جل وعلا قال: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ويقول الله جل وعلا: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. هذا دليل المتابعة. ثم قال: ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. هذا دليل الإخلاص. فإذا كانت العبادة غير خالصة لله جل وعلا أو على غير هديه صلى الله عليه وسلم فهي غير مقبولة. الله جل وعلا قال في الحديث القدسي: قال: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. وكذلك إذا لم تكن هذه العبادة على وفق ما شرعه الله وعلى وفق ما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا لم تكن على سنة النبي عليه الصلاة والسلام أيضا فهي مردودة، لقول النبي عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. في حديث آخر: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. فهذه قاعدة في سائر العبادات، لا بد من توفرها، لا بد من توفر هذه أو هذان الشرطان لقبول العبادة: الإخلاص والمتابعة للنبي عليه الصلاة والسلام.